ظهر مدير مكتب الرئيس السوداني المقال الفريق طه عثمان الحسين ضمن الوفد السعودي المشارك في قمة الاتحاد الأفريقي العادية رقم 29 المقامة بالعاصمة الإثيوبية أديس أبابا. وقالت مصادر مطلع لصحيفة الركبة السودانية إن الفريق حضر إلى أديس أبابا رفقة الوفد الذي يقوده وزير الخارجية السعودي عادل الجبير. وقالت المصادر إن الفريق طه التحق بمنصب استشاري لدى القيادة السعودية مسؤولا عن الملف الأفريقي. وأكدت المصادر أن طه الذي يحمل الجنسية السعودية سبق وأن شارك في زيارة وزير الخارجية السعودي عادل الجبير إلى عدد من الدول الأفريقية، الأمر الذي جعل المملكة تتمدد في العمق الأفريقي وتصنع لها علاقات راسخة مع بعض زعماء أفريقيا. وفي 15 يونيو الماضي أعلنت الرئاسة السودانية تعيين حاتم حسن بخيت وزير دولة ومديرا عاما لمكاتب رئيس الجمهورية عمر البشير، وتجاهل البيان سبب إقالة الفريق عثمان طه مدير مكتب الرئيس السابق. الفريق طه الذي أثر الكثير من الجدل داخل السودان خلال شهر يونيو الماضية بعد اعتقاله ومنع زوجته من مغادرة الخرطوم، بدأت تتكشف عنه الكثير من المعلومات بعدما أكدت وسائل إعلام سودانية إلى أن الهجمة على مدير مكتب البشير السابق سببها يرجع لحصول المخابرات التركية على تسجيلات صوتية بين طه عثمان ودولتين خليجيتين ناقص السعودية والإمارات ناقص يعلن فيها وقوفه معهما ضد الدولة الخليجية الثالثة قطر.